لكل اقتناء سكن رئيسي، تنأكد سكن رئيسي، اللي الثمن ديالو ما تيتجاوز 300 ألف درهم، ماشي اللي الثمن ديالو 300 ألف درهم، اللي ما تيتجاوز 300 ألف درهم، أي 300 ألف درهم أو أقل. كذلك، وهذا الجديد في هذا البرنامج، هو كاين واحد الدعم مباشر للطبقة الاجتماعية المتوسطة، pour la classe moyenne. هذا ما كانش عرض هذا، والبرنامج السابق بين لنا بان كان نقص وبان مجموعة الناس كانوا مستعدين يقتنيوا في السكن ديالهم، ولكن العرض ديال 250 الف درهم ما تيتجاوبش مع الانتظارات ديالهم. كاين دعم مباشر تاع 70 الف درهم لاقتناء سكن رئيسي واللي الثمن ما بين 300 الف درهم و 700 الف درهم. من هم المستفيدين؟ اي مغربي او مغربية مقيمة في المغرب او خارج ارض المغرب.